سلام لا فامي، مرحبا بكم مره اخرى في قناه ازياف دي زد. ان شاء الله تكونوا كاع بخير وكاع غايه وانتم تشوفوا في لا فيديو تاع اليوم اللي غادي نهضروا فيها على لي كريم كونتور دي زيو ولا كريمات الترطيب الخاصه بمحيط العين. لو كونتور دي زيو ولا محيط العين، هذه المنطقه شنو نقصدوا بها؟ هي كاع لا بارتي اللي دايره بليزيو تاعنا، بالعينين تاعنا، بما فيهم لي سيرن ولا البلاصه اللي فيها الهالات، وكذلك لي بوبيير موبيل استابل، الجفن المتحرك والثابت، هذيك البلاصه اللي نحطوا فيها جينيرالمون لي فارا بوبيير. لي كريم هيدراتونط علاش نستعملوهم وعلاش ما نستعملهمش، داك نهضروا عليهم بلوز اون ديتاي. انا اليوم راني جايبت لكم في لا فيديو نورمالمون ثلاثه تاع لي كريم كونتور دي زيو اللي شخصيا مجربتهم ويعجبوني. كاين وحده برك اللي ما تعجبنيش وديسيديت نديرها لكم في لا فيديو تاع اليوم باش ماذا بكم ما تشروهاش باسكو ما غاديش تستفادوا منها. وراني جايبت لكم كذلك زوج انواع تاع الزيوت اللي انا شخصيا نبغيهم بزاف واستفديت منهم ولقيت عليهم نتيجه. قدام ما ندخلوا للتفاصيل تاع لا فيديو، بغيت نقول لكم ولا بغينا قبل نتعرفوا علاش السبب اللي نستعملوا علاش نستعملوا بليتو لي كريم كونتور دي زيو في لو كونتور دي زيو تاعنا. الهضره بدات تتلف لي شحال ما درتش فيديو اوفا بريف. قلت لكم باللي لي كريم هادو لي كريم كونتور دي زيو علاش نستعملوهم. كاين بزاف انواع، كل كريم هيدراتونط واش تقول لنا كيما نقولوا باش توعدنا ولي بروميس تاعها. كاين اللي تقول لك بلي سي اون كريم هيدراتونط ولا سي اون كريم كونتور دي زيو اللي اليفت لي زيو اللي كيما نقولوا تقلع التجاعيد تو. كاين اللي تقول لك بلي باش تنقص الهالات السوداء، وكاين اللي تقول لك باش تقلع لي بوش. اليوم غادي نتعرفوا اسكو صح هادو لي كريم اللي غادي نبريزونطيه لكم لقيت عليهم نتيجه في هاد المراحل ثلاثه ولا غير خرطي كيما نضري نقول لكم. علاش نستعملوا لي كريم كونتور دي زيو؟ لي كريم كونتور دي زيو ولا الكريمات الترطيب الخاصه بمحيط العين نستعملوها لثلاث اسباب. السبب الاول اللي هو الترطيب، ليدغاتاسيون. الترطيب ليدغاتاسيون بلا ما نعاودو نهضروا عليه جد مهم. هذيك لا بارتي الجلد اللي جاي تحت العين وخصوصا في الهالات السوداء جلد رقيق بزاف، رهيف بزاف. اي حاجه ديروها في هذيك المنطقه كو سوا ماكياج ولا اي حاجه تاثر سلبا على هذيك المنطقه. دونك خاصنا نحافظوا عليها ونسيسوها غير بشويه نستعملوها كما قلت لكم اولا للترطيب. ثانيا غادي كي ترطبوا هذيك لا بارتي كونتور دي زيو، من جو تحطوا لونتي سيرن ولا خافي الهالات السوداء في هذيك المنطقه، غادي لو روندو تاعه ولا النتيجه تاع لونتي سيرن تكون مانيفيك، تكون هائله. لونتي سيرن يجي ناتوريل، ما يديرلكمش ما يبين لكمش هذوك النقاط اللي يجوا تحت لو كونتور دي زيو، هذوك المسامات ولا ماشي مسامات شحال راك يسموهم، المهم هذوك كاين نقاطي هكا صغار يجوا تحت العين. هذوك كي ديروا لونتي سيرن ويكون ثقيل جينيرالمون وينشف لكم هذيك المنطقه، غادي يجي لو ريزولتا كاتاستروفيك وتولوا اوليو باش تدرقوا لي سيرن تاعكم باش تبانوا ان بون مين، تبان عندكم الوجه تاعكم وتحت عينيكم مشرقه، غادي يولي يبان ناشف كريس هكا، هذوك الخطوط تحت العين تقعد تبان. دونك حنا باش نيفيتو هاد الصوالح اللي ماشي شابين نديرو لا كريم كونتور دي زيو قدام ما نماكيو، نديروها كذلك قدام ما نرقدو في الليل، وكما قلت لكم وقدام ما نماكيو، قدام ما نخرجوا الصباح. وميم لما درناش المكياج خاص تكون عندنا اون روتين. الصباح كي نوضو نديرو نغسلو وجهنا، نديرو لا كريم هيدراتونط فيزاج ونديرو لا كريم كونتور دي زيو ميم يا لو كان ما راكمش خارجين برا. نروحو دغوا او بوت، نوري لكم لي كريم هيدراتونط اللي راني غادي نهضر لكم عليهم اليوم، نهضر لكم بلوتو عليهم اليوم. نبدو اولا بهذه تاع دياديرمين. فوالا دياديرمين كيما على بالكم ماركه معروفه، لي بري تاعها تري ابوردابل. لا كريم تاع الوجه دير شحال دير يا ربي 50,000 ماكسيموم، وهذه تاع الكونتور دي زيو شويه غاليه. هذه اللي شريتها بور لي زيو داخله كابا، ما داخلش ماشي تاع لو مارشي ولا ماشي جو، ما شريتهاش من عند بريزونطوار ولا. هذه السعر تاعها يدير نورمالمون 150,000. راك تشوف القابسه كبيره منا، غادي كنحلها لكم تنخلعوا تلقوا تيوب غير قزه. هذه لا دياديرمين سموها ليفت بلس soins yeux lissants complexe pro collagène soit anti-rides fermeté anti-poche anti-cerne.
هما الصوالح اللي كنت نقول لكم عليهم، اللي قلت لكم باللي جينيرالمون يكتبوهم في لي كريم هيدراتونت. انتي ريد، انتي بوش اي انتي سيرن. انتي ريد لهذوك الخطوط الرقيقه اللي تجي تحت العينين مع لاج، كسوا تكونوا كبار ولا صغار ولا تضحكوا بزاف تو سامبلومون، يجوكم هذوك لي ريد كسوا اسموهم لي ريد ديكسبرسيون ولا لي ريد اللي يجوا باللاج. بون هذه انا عندي شحال 2 موا هكا وانا نستعمل فيها، دونك نقد نعطيكم الراي تاعي. الو ديجا شوفوا التيب تاعك قداش يجي داير، راني كاع مطبزاته، فيه 15 مليلتر 15 مليلتر فوالا ها فوالا. و بيان سور يجي كيما هكا باش ندو غير الكميه اللي خاصتنا، كميه قليله برك ندوها ونحطوها في العين. على بها راني نقول لكم عندي 2 موا وانا نستعمل فيها، والتيب راه مازالها عامر ونستعملها يوميا، زعما ما ننساهاش كسوا هذه ولا نالترنيها جينيرالمون مع اون اوتر كريم. دوك نوريها لكم. هذه انا شا عندي نقول لكم عليها السعر تاعها 150 نص نص، راه ما رخيص ما غالي، باسكو لي كريم كونتور دي زيو جينيرالمون يجو غاليين. رخيصات زعما باش تدو اون بون كريم كونتور دي زيو راكم في لي زالونتور تاع فوق توت فاصون 180 200 دي فوا كتر باش تدو اون بون كريم كونتور دي زيو. هذه السعر تاعها تقدروا تقولوا مناسب شويه، ماشي مناسب بزاف مي مناسب شويه. هذه فوالا وتشد لكم. نهضر لكم دروك على لا تيكستور تاعها، شنو نوريها لكم كيفاش دايره. فوالا فوالا هي انا هذه شتو هادو الكميه اللي درتها، هذه نديرها في العينين في زوج. فوالا عندكم نوريكم لا تيكستور تاعها كيفاش دايره. ها هي لا تقعد هكا تخلي العينين كشغل يبانوا يبانوا مشرقين، يبانوا فريمون. انا جادور لو روندو تاعها في العينين، ترطب بارفيتمون. كي نقول لكم بارفيتمون ترطب عالمه. كي نحط لونتي سيرن تاعي كي نجي خارجه الصباح وندير لونتي سيرن تاعي فوقها، لونتي سيرن يجي بارفي. عينيا يقعدوا يبانوا هكا يشعلوا شعيل، تحسبوا كاع ما فياش لي سيرن ولا انا تعجبني بزاف زعما ترطب تري تري بيان. ولكن هنا راهم دايرين انتي بوش، ما نقدش نهضر لكم على هاد النقطه مالوغوزمون للاسف، ما نقدش نهضر لكم على النقطه تاع لي بوش. لي بوش هما هذوك شغل يكون عندكم انتفاخ تحت العين. انا هذه ما بقيتش نهضر لكم عليها مالوغوزمون باسكو ما فياش، ما سيتهاش لهذا الغرض. انتي سيرن زعما اسكو صح تنقص لا كولور ولا لا بيغمونطاسيون تاع لي سيرن؟ لا ما شفت اوكان ريزولتا في هذا الشيء، ما تنقصهمش. انتي فاتيغ واه تعطي هذيك اشراقه زعما تباني اون بون مين. ابري جو سي با لو كان ما ديريش لونتي سيرن ولا ما على باليش اسكو توجور اون بون مين ولا لا. مي سينو الحاجه اللي نقدر نضمنها لكم فيها سي كو ترطب تري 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 بيان لو كونتور دي زيو. بالك منا لو كان نزيد نستعملها ديسي جو سي با نايا نزيد نستعملها اكثر زوج قروع ولا دو فلاكون كيما هكا، بالك نلقى لو ريزولتا انتي سيرن. مي بور لو مومون الحاجه اللي تعجبني فيها بزاف سي كو ترطب بارفيتمون لو كونتور دي زيو. فوالا كيما قلت لكم دير 150,000 وتلقوها في لي فارماسي جينيرالمون، ولا عند كيما قلت لكم هذه انا شريتها كابا، دونك تلقوها عند لي كوزميتيك اللي يبيعوا صوالح كابا. فوالا الوغ نفوتو دروك نشوفوا لا دوزيام كريم اللي هي من نوتروجينا. فوالا Neutrogena Hydro Boost Daining Contour des yeux, soin réveil. Un boost d'hydratation rafraîchissant, triple action pour défatiguer le regard. فيها l'acide hyaluronique ou la hyaluronic acid. فوالا لاسيد هيالورونيك معروفه بزاف في ليدغاتاسيون، معروفه بالناس اللي يبغوا يقوم التجاعيد. جينيرالمون يقول لك ابري 25 ولا ابري جو سي با انا من مور كي تقربوا توصلوا الثلاثينات تستعملوا لاسيد هيالورونيك الهيالورونيك اسيد، تستعملوها في البشره في لو كونتور دي زيو باش ايفيتو ولا باش تقوا من هذوك التجاعيد. هذه لا كريم شنو نقول لكم عليها فن شباب بزاف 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 بزاف. هاي لك كيفاش يجي التيوب تاعها لداخل. فوالا هيدرو بوست معناها كشغل غادي تبوستو ليدغاتاسيون، غادي تزيدو في لا دوز تاع ليدغاتاسيون.
فوالا. لو توب اوسي فيه 15 مليلتر. شوفوا غير كيما تاع دياديرمين، شاو هذا دايرينه سمين وقصير وهذاك طويل ورقيق، مي سي لا ميم شوز. فوالا نيتروجينا هيدرو بوست. هادي جايه لا كولور تاعها عندكم كيفاش دايره بارابور الاخرى. نديرها هنا باش ما نخلطوش. الاخرى شفتوها كيفاش خرجت، هذه جايه شويه رايحه ترونسبارونت بارابور الاخرى. فوالا وشوف هذه تدخل ديريكتومون في لابو، ما تقعدش كيما الاخرى شويه كيما نقولوا شويه هكا مساويه يبانوا عليكم مشمخين. فوالا تدخل ديريكتومون في لابو كيما راكم تشوفوا. هذه لا كريم لو بري تاعها شريتها 90000. واه يبيعوها 95 100 حتى ل 120000. انا شريتها 90000 على ان كوزميتيك اللي موالف نشري عليه، دونك دالي ان بري 90000. وقال لي زعما لو بري داشا تاعها ماشي رخيص زعما، دونك ما كانش داي بزاف. دونك نتوما قادر تلقوها، انا شفتها ديجا 95 115000، وشفتها كذلك 120000 في لي كوزميتيك في لي فارماسي. والله ما شفتها، ما ضربتش طله، ما حوستش عليها، مي ديسپونيبل في لي كوزميتيك. ننصحكم تستعملوها توجور كيما لا دياديرمين تحت ان طونك كريم هيدراتونت كونتور دي زيو. بصح ليفي تاع لي سيرن ما لاحظت والو، كذلك ليفي دي فاتيغون نورمال ماشي حاجه. ليفي تاع انتي بوش كما قلت لكم ما نقدرش نهضر لكم عليه، مي سينون ليدغاتاسيون بور ليدغاتاسيون دوها عينيكم مغمضين. بالك كذلك مع الوقت جور جو سي با انايا تقلع هذوك لي سيرن ولا، مي الا عندكم هذوك الخطوط الرفيعه ولا لي ريدول ننصحكم بليدغاتاسيون. كي دي هيدراتاسيون دي اون بون كريم هيدراتونت ونوتروجينا. هذه 90000 راكم درتو لافير. جو لادور كساسوا هي كساسوا كاع لا غام تاعها. دوك كاش نهار ندير لكم اون فيديو سبيسيال نوتروجينا هيدرو بوست باسكو راني شاريه كاع لا غام ونقد نهضر لكم عليها بلوز اون ديتاي. كما قلنا هذه فيها لاسيد هيالورونيك ولا هيالورونيك اسيد، ولا دياديرمين عندكم فيها لو كولاجين. الكولاجين والاسيد هيالورونيك في زوج معروفين بور ليفي تاعهم انتي ريد. فوالا هذا كان بالنسبه لا كريم نوتروجينا. نروحوا دروك نشوفوا لا تروازيام اللي قلت لكم ما عجبتنيش اطلاقا. هذه سي عندكم كيفاش راه داير التيب، راه مبهدل، راه كاع ممحي الكتبه تاعه. فوالا هذه تاع لا مارك جو سي با لا كنت تسمعوا بها، هذيك لا مارك الكوريه غوشام اللي عندهم دي سيروم ايتو بالفيتامين او بالالوي فيرا. هذه هي لا مارك بلوتو غوشام. كيما راكم تشوفوا لو تيوب فيه 35 غرام، ما على باليش شحال فيه من مليلتر. هاهي لا مارك ان شاء الله برك يفوكسي. فوالا هاهي لا مارك غوشام صنيعه بالصين بصح سو ليسانس باسكو لا مارك هذه كوريه. فوالا 35 غرام. هذه شريتها نورمالمون 60000 الا مانيش غلطه 60000. انا قلت نسي اون كريم ولا جو سي با انايا حاجه كيما هكا رخيصه بالك نلقى فيها فايده، مي مالوروزمون سي اون كاتاستروف. هذا جاي ان جيل، عندك كيفاش داير توجور لا ميم شوز كيما لي زوتر، جاي ان جيل ماشي اون كريم. فوالا شوفوا كيفاش ديروه. بون كيما كتشوفوا راني دايره منها باش راني نهضر عليه. عندكم راه قريت خاوي، ماشي زعما راني نهضر غير هكا. والله ما باغي يخرج حشمني. استنوا تشوفوا، استنوا ندابز معاه شويه باسكو راه بدا يخو. خرج ما تحشمناش. ها هو لا جا الشير ها هو. فوالا هذا كيما راكم تشوفوا هذا سي ان جيل. ها هو لا ترانسبارون سي با اون كريم. والجيل معروف عليه يرطب قال من لا كريم. فوالا هذا كي ديروه اون ديري راكو ديروه في شو شحال درت تحسب كريم هيدراتونت كور. معليش ما عليناش، مي فريمون تحسبوا ما درت والو. هذا كي ديروه كلي ما درت والو ديريه وديري فوقه لونتي سيرن تاعك كلي ما درتي والو. لونتي سيرن تاعك ما يجيش كاع شباب، ينشف لك يبان ناشف باسكو انا عندي اون بو سيش. دونك خاصني فريمون اون هيدراتاسيون. كان ندير ان اونتي سيرن بلا اون كريم هيدراتونت يبان بلي راني دايره اونتي سيرن، وانا من الناس اللي ما نبغيش نبان
سيرت ندير ان مكياج مي ما نبغيش نبان بلي راني دايره، نبغي توجور شغل غير تعطي هذاك البيبس هذاك لي في بونين اي سي تو، ما تبانش بلي راك داير المكياج سينا ما تبانوش ناتوريل. بون هذا كي نديره ها هو والله لا نشوف كاع كلي ما درتو والو، خطا فادح. تشروه ضيعتو 50,000 ولا 60,000، دونك دو بريفيرونس ما تشروش، زيدو 30,000 ولا وشرو هذا ولا زيدو وشرو هذه، تخرجوا رابحين في لافير خير ملي تضيعوا دراهمكم في باطل. هذا كاع هكا واستعملته مي فريمون ما نشريش كاع، وهذا طاني اون موفيز ايدي على لا مارك كومبليت، مالغري راني مسيه ديجا لي سيروم تاعها، ما نعاودش نشريه وماشي شباب وما تشروش لو كان تلقوه. فوالا غادي دروك نروحو اون تروازيام كريم مي مالوروزمون بلوتو اون كاتريام كريم مي مالوروزمون هذه لا كريم التوب تاعها شوفوا استعملتها كملتها وكاع التوب تاعها كنت دسته خاوي، مقصته كاع وكملت كاع اللي فيه، كنت دسته خاوي. كي جيت ندير لا فيديو ما لقيتهاش، غادي نوريها لكم سيغ فوتو. فوالا هاهي لا هذه تاع لا مارك ACM. فوالا سي اون كريم سموها دي بي وايت كريم كونتور دي زيو. دروك غادي تسمحوا لي غادي نوخر لا فيديو نوخر لا فوتو ونقرا لكم فيها باسكو ما رانيش عاقله على اليوتيوب كما قلت لكم، ما لقيتهاش كي جيت ندير لكم لا فيديو. فوالا هذا دايرين ان جيل كونتور دو لوي اي كونتور جيل انتي بوش انتي سيرن اكسيون ديفاتيغونت، توجور لو ميم خرطي. كاع لي كريم تلقوا فيهم لي ميم مونسونج بلي سي اون كريم انتي بوش انتي ريد تاتا هذاك الخلوطه تاعهم. انا هذا باغ اكزومبل هيدراتاسيون سي ان جيل باش نهضروا راهم دايرين عندكم راهم دايرين اي كونتور دو لوي جيل كونتور دو لوي سي ان جيل صار له كيما هذاك تاع روشان سي ان جيل يرطب بصح كونتريرمون لروشان يرطب تري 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 بيان لو كونتور دي زيو، ترطيب علامه ليفي انتي سيرن ما شفتهاش كاع. بورطون يقولوا لكم enfin معروف بلي هذه لا كريم دي بي وايت، هذه بلوتو لا غام دي بي وايت سي اون غام اللي تنقص من هذوك التصبغات، على بها اسمها دي بي وايت، تنقص من التصبغات. دونك انا هذه ما شفتهاش باسكو عندي اون بيغمونطاسيون في لي سيرن، ما شفتش كاع هاد لي في انتي سيرن. مي باغ كونطخ ليدراتاسيون تاعها جو فاليد ا 100%. فوالا ها هو لا باش تشوفوه مليح، توجور فيه 15 ml فيه 15 مليلتر كيما الاخرين، سي ميد ان فرانس. ميد ان فرانس هو ونيتروجينا ودياديرمين سي دي مارك فرونسيز. فوالا هذا تلقوه اكسكلوزيفمون غير في لي فارماسي. لو بري تاعه الا مانيش غلطه ما نقول لكم 120، مهم انتر 1200 و 1800 والله ماني عاقله اكزاكتومون، مي مهم في هاد لي بري ما يوصلش 2000 دينار، ما يوصلش 200,000. مليح يرطب غايه لو كونتور دي زيو، علامه كي ديروا لونتي سيرم تبانو ناتوريل. مي باغ كونطخ ما نعاودش نشريه. بوركوا باسكو راني لاقيه نوتروجينا، راني لاقيه دياديرمين اللي عجبوني خير منه تو سامبلومون. فوالا دروك بغيت نوري لكم طلعه هذه سي اون سي اون كريم انتي سولير. هذا سي كيقولوا له ايكرون توتال ثاني دو لا غام دي بي وايت. المهم غير باش تشوفوا كيفاش يجي داير القرعه تاع لو جيل تجي كيما هكا شويه صغيره ورقيقه. فوالا غير بوغ افوار اون ايدي. هذه من بعد نهضروا عليها في كريمات الوقايه من الشمس، نهضر لكم عليها بليزون ديتاي. دروك غادي نفوتوا الزيوت اللي هضرت لكم عليها واللي قلت لكم لقيت عليها نتيجه مانيفيك اغريابل في لي في انتي سيرن. قبل ما نفوتوا للزيوت بغيت نعطيكم نصيحه صغيره. هادو لي كريم لي كريم هادو كاع كيما داروا الا كون باغيين تلقوا ايفي فريشور هكا بون من الصباح، انا نديرهم شخصيا في الفريجيدير، نبيتهم في الفريجيدير في الباب تاع الفريجيدير نحطهم، وكي نبغي نديرهم الصباح نديرهم وفي الليل لا ميم شوز. ديجا غير هذاك اللي في البارد غير كي تلقوا حاجه بارده في عينيك تفطنوا ديريكتومون. فوالا دروك غادي نروحوا للزيوت. فوالا اول زيت غادي نبدا لكم به هو زيت اللوز الحلو، الويل داموند دوس الموند اويل، بصح سويت الحلوه. علاش ماشي المره؟ باسكو المره كما على بالكم ما نقدوش نستعملوها في البشره، الي سبيسيالمون بور لي شوفو. وكنت تستعملوها في البشره خاصكم تستعملوا كونتيتي قليله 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 بزاف، باسكو
كون تكثروا منها تولي سامه. هذه فوالا ها ولا لو بري تاعها مازال كاين 10000 فوالا، صنع جزائري. من شريتها من لا فارماسي تو سامبلومون، روحوا عند فارماسي قولوا له اعطيني زيت اللوز الحلو، يعطيكم زيت اللوز الحلو. فوالا تبغوا من الفارماسي تبغوا من العشاب، بصح العشاب جي ريماركي بلي لي بري تاع زيت اللوز عندهم كيما نقول لكم غاليين. هذا 10000 الاخر نشري 20000 من عند الاخر، دونك هذا نص السومه. فوالا جو بريفير نشري هذا من الفارماسي نقص 10000 خلي. بغيف هذا اش باغي نقول لكم، معجزه لي سيرم. هذا مانيفيك، ديروه تحت لي جو تاعكم يوميا، خاصكم تداوموا عليه واحد 3 شهور ولا يا ما يبقوش كاع الهالات السوداء. باي باي الهالات السوداء، تقول لهم السلام عليكم، ما نزيدوش نشوفوكم، ما تعرفونا ما نعرفوكم، ولكن بشرط كيما انا باغ اكزومبل هذه التجربه سبق وخدتها بوندون بلوس دو 3 موا وانا نستعمل زيت اللوز الحلو يوميا كوتيديانمون، نستعمله تحت العينين ولقيت نتيجه مانيفيك. هذيك الهالات السوداء لي سيرن راحوا لي كومبليتوم. بون جو فو مون با، انا ما عنديش لي بوش، ما عنديش لي سيرن كرو ماشي محفورين، مي عندي اون توت بوتيت هكا شويه هكا لي سيرن يديرونجوني، و جو بريفير اني باغيه نحبس كاع لونتي سيرن، دونك نخرج بلا لي سيرن ونبان هكا فاطنه، وكيما نقولوا هكا فاطنه وشابه، وكيما نقول لكم فوالا. ان شاء الله تكونوا فهمتوا. هذا بصح ما تستعملوش في النهار. زيت اللوز تقدروا تستعملوه غير في الليل en tant que crème contour des yeux, en tant que l'huile hydratante. استعملوها بصح بشرط تستعملوا كميه قليله برك، حكموا القرعه، غير غطسوا صباعكم، غطسوا غير هذا شويه هكا في الزيت، وقعدوا ديروا بطبطابه على لسان، طبطبه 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 هكا على لسان حتى يدخل كاع الزيت. ما تكثروش الكميه، لو كان تكثروا الكميه تاع الزيت غادي يطلع لكم لعينيكم، تخافوا يدير لكم اون جو سي با انايا اورجولي ولا يدير لكم حاجه. دونك ما تكثروش الكميه، غير شويه. وتوجور كساسوا الزيت كساسوا لي كريم ديروهم بهذا الصباع، هادو زوج، هذا وهذا. علاه ديروهم بهذا الصباع ماشي بهذا؟ حنا جينيرالمون نموتوا على هذا الصباع نبغوا نستعملوه. علاه ما نديرهمش بهذا؟ باسكو هادو هما الصباع، هما لي دوا لي بلو فيبل، الضعاف بزاف والرهاف بزاف في يدينا. بالك ريماركيتو ما يقدوش يقعدوا واقفين وحدهم، يرشفوا كنت تقعدوا وحدهم. هادو هما الضعاف، دونك نتوما غادي تستعملوهم في عينيكم، غادي كما قلنا هذيك المنطقه جايه حساسه، دونك غادي تستعملوها غادي تكونوا كيما نقولوا رهاف معاها، حنانه معاها، ما غاديش تطيحوا فيها كيما هكا بهذا الصبع مسكينه تكملوا هذيك المنطقه. اونفا بغيف كملنا مع زيت اللوز 10000 وراكي درتي لافير سيداتي. بلا عليك لي كريم في الليل ديروا هذا في الليل، وفي الصباح ديروا اون كريم واحده اخرى. هذه القرعه راها عاده جديده، راني عاده ناويه نعاود هذيك لاكور تاع زيت اللوز، وهذا صدقوني مضمونه 100%. استعملوها وداوموا عليها والله ما تندموا. فوالا هذا كان فيما يخص بالك كاين اللي يسقسوني على لا مارك تاع الزيت سموها نيو داي نيتشر ان يور هاندز زعما لا ناتور اونتر فوما. بغيف نروحوا دروك نشوفوا الزيت الزوج اللي غادي نهضر لكم عليه اللي هو زيت ارغان. زيت ارغان ولا لويل دارغون، ارغان اويل، كاع نعرفوه وكاع نعرفوا الفايده تاعه بور لي شوفو اي بور لا بو. انا نستعمله كذلك. بون هاد القرعه ماشي تاع زيت ارغان، هذه قرعه تاع زيت اللوز وراني معمره فيها زيت ارغان. فوالا باسكو زيت ارغان يتشرى بلا دوز، تشروه بالدوزه ولا قرعه كبيره ولا عند العشاب روحوا عنده ولا عند العطار قولوا له عطينا زيت ارغان، يعطيه لكم في قرعه تاع بلاستيك. وانا ما نبغيش نخلي لي برودوي تاعي في قرعه تاع بلاستيك سورتو، دونك جو بريفير نديرهم في الزاج. كما قلت لكم هذا الزيت كان كامل لي، دونك في القرعه تاعه عندكم كيفاش جايه شابه فيها اون بيبيت، فوالا قطاره ولا ماصه واش كيقولوا لها، هاهي لا. دونك درت فيه زيت ارغان ونديره في الليل نرطب به لو كونتور دي جو تاعي نفس الطريقه تاع اللي نستعملوا بها زيت اللوز. باش ما نطولش عليكم كيما قلت لكم على زيت اللوز لا ميم شوز بور زيت ارغان، استعملوا كميه قليله برك بهذا الصبع طبطبه غير في الليل، ما تخرجوش بالزيوت في النهار اون سي جامي مع الشمس تو راكو عارفين. دونك الواحد ايفيتي زيت ارغان زيت اللوز بور لي كونتور دي جو مانيفيك وما تندموش عليهم. فوالا دروك بغيت نهضر لكم على لا فيتامين او. فوالا هذه معروفه لا فيتامين او ولا فيتامين ه.
معروفه دير شحال دير في لا فارماسي، دير 22000 22900 23000 تقدروا تقولوا 23000. فوالا هذه شفت بزاف ناس يقول لك نستعملوها ديريكتومون، نستعملوها ديريكتومون تحت الكونتور دي زيو. شي يديروا راه يأذن، الله اكبر الحق، الله اكبر على الحق. هذا كيسموه فوالا، شوفوا كيفاش يجي داير كيما دي كابسول. كاين اللي يقول لك نتقبوها ندو هذاك لا فيتامين او نديروها ديريكتومون على العين. يا سيدتي يا اختي يا حبيبتي ما ديريش هاد الغلطه. لا فيتامين او كيما هكا لو كان تحطوها في لي زيو ولا في لابو ديريكتومون وداوموا عليها غادي ديرلكم كوارث. علاش؟ باسكو جايه قويه. هادي تخلطوها مع لي كريم راني معاكم، تخلطوها مع الزيوت راني معاكم، ديروها في وصفات راني معاكم، بصح ديروها كيما هكا بور، يعني هكا بور ديروها في ديريكتومون على العين. نو جو فو كونساي با. خلطوها مع لا كريم، مع زيت اللوز ولا مع كريم هيدراتونت ولا تبارك الله، مي جو فو ديكونساي تستعملوها. سينون pour l'effet anti-cerne عندها ان اكسيلون ايفي anti-cerne لا فيتامين او. وفي هذا لو سوجي راني دايره ديجا كي يقولوا راني دايره اون فيديو، راني خدمت لكم فيه ان سيروم للهالات السوداء اللي لو ريزولطا تاعه مانيفيك كيما هادو الزيوت. روحوا شوفوه تلقوه في صندوق الوصف ولا راه في القناه، تلقوا سيروم خاص بالهالات السوداء. وفي هذاك لو سيروم راني مستعمله هذه لا فيتامين. فوالا راني مستعمله هادو لي كابسول تاع فيتامين او. فوالا سيتي تو بور اجوردي. كانت هذه هي لا فيديو تاع اليوم، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم وكنت خفيفه ظريفه على قلبكم. ان شاء الله يا ربي تكونوا استفاديتوا ويا لو كان غير شويه الفايده، تدو معلومه ولا زوج خير من اللي تخرجوا بلا فايده. فوالا سيتي تو بور اجوردي. تهلاو في رواحكم بزاف بزاف ليكيب. نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديده. ولا وصلتوا حتى لهنا نقول لكم ما تنسوش ديروا ان بوتي لايك باش تشجعوني، وديروا سبسكرايب ولا ديروا اشتراك للقناه باش تنضموا للعائله وتتلقوا نوتيفيكاسيون كل ما ندير فيديو جديده. تهلاو في روحكم بزاف بزاف. نتلاقوا في فيديو جديده دائما مع الجديد. في امان الله. سلام.